درة مزعوجة كتير هالأسبوع، النوم طاير من عيونها. شو في؟ شو صاير يا درة؟ شو هيدا؟ شو هيدا؟ شو هيدا؟ لك لا بتناموا ولا بتخلوا حدا ينام، صريخ صريخ، ضجة، بكي بكي. لك شو في؟ شو في؟ ولك شو في؟ طندرة صار معها بالطلاب هالسنة، طندرة عندها صداع، طندرة عندها قلق، وانتو السبب، فاهمين؟ حتى تخلص من قلقها كان لازم تتسلى مع الطلاب وتنزعلن سهرتهم. حكيناكم بالرواق ما بسجل الحال، حكيناكم بالمنطق مثل ما قلتوا، حكيناكم بالعنف ما اهتميتوا. شو بدك تعملي بعد يا درة؟ شو بدك تعملي أكتر ما عملتي؟ كلامك مثل رصاص وورا كل كلمة لغز، والشاطر يفهم ويتقدم. يا جماعة بدي نام، دينا عمال تغني بدك تنامي، ما بدك تشتغلي. بدل ما تغني تبقي خففي صريخ انت وحنان وخناق على رافائيل. حنان لما يضحكك رافائيل تبقي اضحكي على السكت، بدي حطك mute. وانت يا رافائيل يا خيي داوشني ضجي ضجي وضحك. لك شو هيدا؟ يعني اذا سكتت بتغبى ولا شو بك؟ شو بك؟ سكتت لك سكتت لك، انت اللي عامل لي صداع. ولك اخ اخ. وبعدين ايهاب كان حامل خنجر بال prime. شو حبيتك عنيف. درة عندها معجب والهيئة حبت تعبر له بالغنى. يا سارق من عيني النوم، إن نمت دقيقة تصحيني، يا سارق من عيني النوم، وإن نمت دقيقة تصحيني. إيهاب تنحب نطرتك، كيف بدي سامحه وكيف بدي صارحه. منيحة هيدي؟ مش كتير زابطة معك يا درة، بس الكل بيشهد لك كيف إنك بتعرفي كل شي بالأكاديمية وما في شي بيخفى عليكي. أنيس، ولو ولو يا أنيس تاخد معك محمد عباس على شرم الشيخ، ليش مش درة؟ مبال يا مبال، شو رأيك الليلة تنامي عند طنط درة؟ التخت جاهز، منقضي سوا أنا وإنتي وهايدي girls night، مندردش سوا عن الغرام والشباب. شو يا هايدي؟ شو رأيك pajamas night؟ يلا حضري حالك، إلى اللقاء في الأسبوع المقبل وأحلام سعيدة. هيدي هي درة، صوتها بيهدر بالأكاديمية هدر، أخبارها مش سارة، بس الأكيد إنه الكل بينطر جنونها وفنونها من أسبوع لأسبوع.